من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. سبحان الله والحمد لله رب العالمين. سبحان الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. سبحان الله والحمد لله رب العالمين. سبحان الله والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. سبحان الله قل أعوذ برب الناس ملك الناس سبحان الله إله الناس. سبحان الله قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. سبحان الله من شر الوسواس الخناس. سبحان الله الذي يوسوس في صدور الناس. سبحان الله من الجنة والناس. سبحان الله